السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشباب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد فيما يتعلق ب spoken English لاصحاب اللغة الانجليزية semester 1. فبزاف تاع الطلبة لقاو واحد المشكل باش يفهموا هذا ال module هذا، خصوصا اللي كيقراو في la fac. ف بغيت نقول لكم بلي راه الامتحانات كيكونوا نفس الاسئلة كيتعاودوا، كيكون واحد الشق ال vowels وال consonants، تعرف كيفاش دير الترانسكريبشن ديك الكلمه. فداكشي كامل غندويو عليه في الفيديو هذا ان شاء الله. فالنصيحه اللي غنعطيكم هو انه راه نفس التمارين كيتعاودوا، يعني يقدر تمشي لجوجل وتكتب exams تاع spoken غيطلعوا لك كاملين، ولا شوف شي دري قرا في S1 راه غيعطيك التمارين. فكاين واحد ال site اللي كيبان ليا ناضي كيقدم كلشي، سميتو Agenda Web، هو English Phonetics Worksheets. كتدخل ليه هاد ال site web هذا ناضي، كيعطيك فيه ال vowels وفيه حتى ال consonants، وكاين حتى ترانسكريبشن هو دوك الرموز اللي كيكونوا في ال word، يعني كيفاش ال sound كيتنطق كيكون عنده واحد الرمز. داك الرمز ضروري تحفظوه حيت في اي امتحان كيكون فيه تاع spoken. كندخلو مثلا vowels، كاينين vowels، كاين كما كتعرفوا كاين long vowel وكاين short vowel، يعني شي حاجة اللي باينة ياك. كنديرو مثلا exercise phonetic symbols، غنديرو مثلا هذا. هنا كيخصك تعمر اش من ال sound، واش e short sound e ولا long vowel e. يعني مثلا في حال sense ماشي غنديرو مثلا e short e sound vowel، clean، feet، this، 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 set، these، she، having، please، women، women، become، east. نديرو check 83، يعني كيعطيك حتى ال score ديالك وكيوريك فين عندك خطأ. عندي في east، عندي في she، وعندي في صافي عندي جوج الاخطاء. يعني حتى الا ما عرفتيش ال short وال long تاع vowel تاع e، كدير عاوتاني more exercises وكتشوف عاوتاني حتى كديفلوبي راسك، كيولي يجيك هادشي هذا ساهل. فاش كتمشي للامتحان ما كتبقاش تلقى مشكل تاع ال sound، ما كتعرفش تنطقهم مزيان، يعني كدير avoid لكاع دوك ال struggles اللي في الامتحان. مثلا عاوتاني كاين عاوتاني ا وكاين ا، فهمتوا؟ يعني family كاينه هادي، but، travel، that، هادي كنظن هكا، fast، bad، ankle، castle، dance، and deeper. نديرو عاوتاني check نشوفو الشرعية ديالها عاوتاني، حيتاش نفس التمارين يقدر كاع تخدم شي تمارين في هاد ال site هذا وتلقى في l'examen، يعني منها كتعلم ومنها كتعرف، كيكون عندك واحد ancient answers، فهمتي؟ يعني كتعرف، كاملين صحيح. maybe check 50، يعني ضروري دوزو هاد ال site هذا. الا ما عطاش لكم prof as advice فراه كنصحكم به. كاينين عاوتاني consonants، حتى هو من الاحسن تخدموا تمارين عليه. كاينين ترانسكريبشن، هاد ال site هذا كنشوفو احسن site، غيمكن بزاف تاع الحوايج. ترانسكريبشن، شوف مثلا animals 1، كاينين des sites اخرين ولكن هذا كيبان ليا احسن واحد. مثلا هادي snake، هادي cow، هادي bird. كنظن هادي Lion. I can tell you want me. نصيحة، غتخليو ما تجيبوش حتى تكون هاد اللعيبة هادي تكون stable، فهمتو؟ هاد ال icon هادي تاع phonetics ولا تاع ال block خليها تكون fixée وتبدا تجاوب باش ما يوقعش لكم كيما وقع ليا، فهمتو؟ يعني مشى ليه كلشي. I can tell you want me. نبداو من تحت، هادي crocodile. I can show you how. I can tell you want me. Bird، فهمتو؟ على المنوال هذا جاوبوا على داكشي اللي كنعرفو ليه، حتى ما عرفتش ليه جو خليه حتى الاخر وجاوب عليه، فهمتو؟ يعني horse، monkey. وراه كنظن بلي ال prof غيتعلم معكم، غيعطيكم شي حاجة اللي غتكون ساهله، حيتاش اول عام ليكم في تقراو شي حاجة متعلقه بال linguistics، فهمتو؟ يعني بلا ما يعصبكم هادشي هذا ولا يخلعكم، فهمتي؟ لي 41 كاملين صحاح من غير هاد ال bird هذا و crocodile. شوفوا هنا، next letter has been added to the answer. يا هادي monkey بزاف. I can tell you want me. I can show you how. شفتو صحاح، يعني هادو باينين شي حاجة. Crocodile، crocodile، شوف 53 صح. يعني خدموا التمارين هنا في هاد ال site، راه كاين فيه بزاف. كنظن انا في SN راه نفعني، كنت خليت داكشي حتى الاخر تاع الامتحان وراجعته، والحمد لله جبت نقطة مزيانه. يعني هاد ال site هذا كنصحكم به، وراه كلشي كيخدم فيه. و ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله، ونتمنى لكم التوفيق. الى اللقاء.